ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محجوب. ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محجوب. ما اريد المفارق ويا الاخوان، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف الساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محجوب. حصريا لدى تسجيلات السندس. لكن مكتوبني بعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشار، تظل بس الصور مجموعة بالبوم، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. لكن مكتوبني بعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشار، تظل بس الصور مجموعة بالبوم، تظل بس الصور.